السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. رمضان مبارك سعيد. هذا هو النهار الاول ديالنا في رمضان. نتمنى يا ربي ينعاد عليكم بالصحة وراحة البال وطولة العمر. كما كتشوفوا اول نهار عندي في الحصه، النهار الاول باديه في الحصة ديال ال dialyse. بغيت ان شاء الله نشارك معكم فطور، واخا زعما انا ما كنصومش، ولكن المهم كيعجبني اجواء رمضان بزاف، تنفتقدهم بزاف بزاف، ولكن ما عندي ما ندير، الحمد لله. ان شاء الله غنشارك معكم فطور بسيط انا ووليداتي وراجلي. نشارك معكم الفطور ان شاء الله اللي هو بسيط، نتمنى يعجبكم ونتمنىكم حتى نتوما تكونوا مدوزين نهار زوين وممتع في هذا رمضان. يا ربي دوزوا عليكم بالصحة يا ربي. كما كتشوفوا الناس مالين ديال ال dialyse ما كيتصوموش، الناس اللي عندهم امراض سكر، امراض مزمنة.